صدق انا قرابك ردات وفشيلة، اما وقفت اليوم وش حاجته فيك، ولا تامن الدنيا ولو هي جميلة، بكرة تدور وما زرعته بياتيك، والطيب عند الله وفعل الجميلة مردود بإذن اللي بفضله معافيك. كم واحد للناس نفسه ثقيلة، فالكبر فاتح له حواله بلا شيك، لو قلت ويش العلم بين القبيلة، من زود كبره ما يلد النظر فيك، هذا تراه من الوجيه الدليلة، اللي عنه يرجعك طيبك وينهيك، راعي الرذيلة ما يعرف الفضيلة، قل له ترى سود الليالي ترديك، وانصر جالح اهل الحمولة الثقيلة، يجيك واحدهم بطيبه يباريك، دنيا ودين كاسبين النفيلة، ابن الرجال الطيبين المباريك، وختامها مالك بهرجة طويلة، خير الكلام اللي يوصل معانيك. الشاعر نايف خليفة الحقشه.